عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. كيفكم أعزائي وعزيزاتي؟ رجعت لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد على طبخة كثير طيبة بدها تعجبكم وسهلة كثير. غيرنا عن المعتاد، هلا حنساوي أكلة سمك. فعندكم مثل ما شايفين فيليه سمك، هذا اسمه سمك القاد COD، هذا حنساويه بالفرن. فأنا شو سويت؟ حطيت له فلفل وملح وزيت وشوية خل، خليته هيك شي ربع ساعة ونص ساعة. وهلا عندي بصل مفروم، عندي فليفلة مفرومة، عندي بندورة مفرومة، وعندي اسبرغس هذا اسمه او هليون مفروم. شايفين شلون اخضر؟ هذا بيجي طيب كثير. وبدي زينه بالاخير ببقدونس. فهلا حنبدا على بركه الله ونطاطر. السلام عليكم من اولها لاخرها. يلا هلا بقرا معالق زيت، بنقلي البصلات، بنحط الهليونات، بعدين بنحط الفليفله شي 10 دقائق بنخليهم على النار بالزيت، بعدين بنحطهم للسمكه، بعدين بنحطهم بالفرن وبنحط لهم شويه ملح على حسب الرغبه. هلا حطيتهم على الوش، هلا بحطهم بالفرن على 350. طلعنا من الفرن بعد 25 دقيقة، بتاخذ معاه ريحة ممتازة. استوى السمك، شايفين شلون؟ خضار محلاه بتاخذ عاد. هلا مزينة شوية بقدونس. ان شاء الله تجربوها ببيتكم، تعجبكم، تدعوا لي. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب.